مرحبا welcome back. مرحبا بكم بقناة skills to build مع دارا. واليوم رح نرجع للمجموعة الأولى للمهارات اللي هي التفكير النقدي والإبداعي. So اليوم بهذه الحلقة الثانية رح أعلمكم عن كيف تطوروا التفكير النقدي والإبداعي. خلينا نبلش ونتعلم هذول الاستراتيجيات. أول خطوة رح نعملها لازم نسأل أسئلة. هذا يعني شكله بسيط، يعني إيش يعني obviously لازم نسأل أسئلة، بس لازم عن جد أعلمكم شي كتير مهم. الغلطة اللي كتير كبيرة الناس بيعملوها لما عم بيسألوا أسئلة وعم بيفكروا بشكل نقدي إنه يعني أول شي بينطوا على الحلول والأسئلة الكتير صعبة ومعقدة. لا، انتوا لازم أول شي تبلشوا بالأشياء البسيطة، زي ليش، لماذا، أين، كيف. هذه الأشياء اللي كتير بسيطة، مشان بعدين بعد هيك تروح اللي شوي أصعب. يعني أنت شو هدفك؟ شو بدك النتائج يكونوا بعد ما عملت هيك وبعد ما سألت هيك؟ شو في الشغلة إنه أنت you could be overlooking، إنه مش شايفته قدامك. شو في أشياء لازم تحلل. لازم أول شي تبلش بالبسيط، تسأل أسئلة بسيطة، بعدين بعد هيك تقدم للأشياء اللي أصعب، وبعدين تتخلص من الحلول اللي مش ظابطة. بعد هيك الخطوة الثانية اللي لازم كن واعيا لعملية تفكيرك. لازم أنت يعني إذا حدا بيعطيك مشكلة أو إذا حدا بيعطيك إشي تآمن فيه etc. أنت لازم لما عقلك ببلش فكر بشو عقلي عم بيفكر بيه الآن، يعني يعني كيف عقلي، يعني حلل كيف عقلي تتعامل مع الموضوع أو المشكلة أو الموقف هلأ. شو عقلي عم بيسوي. بعد هيك يعني كيف تفكيري الآن، كيف عقلي عم بيهضم المعلومات etc. بعد ما أنت تحلل كيف عقلك عم بيشتغل لما بنعطى مشكلة، لا بعدين بنروح على الخطوة الثالثة اللي كتير مترابطة مع الثانية، اللي هي كن ناقدًا ذاتيًا. هاي يعني بعد ما أنت لقيت كيف عقلك بيشتغل، كيف عقلك approaches the problem، أنت لازم تسأل حالك ليش عقلك بيشتغل هيك، وليش عقلك يعني بيفكر إنه هيك لازم نحل المشكلة، هيك لازم approach الحل، أو ليش أنت بتآمن بهيك. أنت لازم يعني تلاقي أشياء اللي مش منيحة يعني أنت لازم criticize وتلاقي ال weaknesses بشكل تفكيرك والميثود، مشان أنت تحسنه وتبني عليه عشان تصير تفكر بشكل نقدي وإبداعي. الخطوة الرابعة تحليل المواقف، تحليل المعلومات والحجج. أنت لازم تحلل يعني إذا حدا بيعطيك معلومات وإذا حدا بيعطيك حجج، أنت لازم تحللهم. يعني شو معنى المعلومات، يعني شو عم بيحكي لي الآن، وشو دول الحجج، يعني ليش هني عم بيحكوا هيك، ليش هني عم بيحكوا هيك، عشان تفهم شو المشكلة هي أصلا. مشان كتير مهم إنه أنت تفهم شو يعني بإيش بدك تحل أو بإيش لازم تفكر فيه. بعدين بدنا نربط الخطوة الرابعة مع الخامسة، ولازم تطلع عليه من وجهات نظر مختلفة وأخرى من تاعتك. أنت بتكون عندك نظرة هيك، بس الناس عندهم نظرة هيك. يعني بدي أعطي مثال بسيط، يعني خلينا نحكي هدول بيحبوا الفانيلا، هدول بيحبوا الآيس كريم، الشوكولاتة آيس كريم، الشوكولاتة. أنت لازم تحط مكانك مكانهم وتفهم ليش هني بيفكروا هيك، ليش عقلهم بيشتغلوا هيك، وليش هني بيآمنوا أو عندهم يعني نظرة لشي زي هيك. ولما أنت تفهم على نظرتهم، أنت كمان لازم
إنه تحكي شو اللي مش منيح فيها، شو المنيح فيها، مشان تفهموا على بعض وتحللوا المشكلة أو تحللوا whatever شو انتوا عم تسووا. بس هذا كتير مهم مشان انت تدرب حالك على كيف تفكر بشكل نقدي وإبداعي. هلأ بدنا نروح على الخطوة السادسة اللي هو المنطق وتطوير بصيرة. أوكي، هلأ بهاي بجوز ما تفهموا بالضبط شو قصدي هون. انتوا لازم بعد ما اطلعتوا على كل الوجهات وكل الحجج، انتوا لازم تلاقوا احسن حل او احسن way to approach it. بس كيف؟ احنا هون كنا عم نفكر بحل المشاكل مش التفكير النقدي والابداعي بس، لا، هذا كتير منيح وكتير بيساعد للتفكير لحل المشاكل. بس ليش؟ انتو هلأ لما بدك تحل المشكلة، إذا بدنا نعطي مثال، لازم انت تفكر بإيش اللي أكتر منطقي، إيش الحل اللي أكتر منطقي، إذا اللي بنقدر نعملها أسهل شي بنقدر نعملها باللي بيزبط، وشو أكتر شي بيناسب الحال والسياقات اللي انتو فيها الآن. بعد ما تعمل هيك تقدر تتخلص من الحلول اللي ما بتزبط للحال والسياقة والمنطق. وبعدين لما لقيت يعني لما you narrowed it down let's say يعني ثلاث يعني solutions للمشكلة، لازم تحكي أوكي إذا بعمل هيك أو بآمن بهيك أو بسوي هيك شو رح يصير بعدها. لازم تفكر لقدام إنه شو رح يصير إذا بعمل هيك. بعدين لازم تضلك تتخلص من الحلول، وبعدين آخر شي بتلاقي أحسن وحدة. هاد كتير مترابط مع حلول المشاكل وتاخد قرار اللي هو بالمجموعة المهارات الثانية. بس الآن هذا كتير بيساعد، هذا كتير تدريب منيح إنه يعني تقوي التفكير النقدي والإبداعي. هلا إن شاء الله إنه فهمتوا هدول الاستراتيجيات. وهلا آخر شي بس بدنا أسهل وحدة إنه انعكس. لما عملت الحل أو عملت الشي لازم تنعكس وتفكر هاد زبط ما زبط وشو لازم اتطور وشو لازم أعمل أحسن إذا عملته مرة تانية. إن شاء الله إنه فهمنا كل هدول الاستراتيجيات ال7 خطوات. وإن شاء الله أشوفكم الفيديو اللاتية اللي رح يكون عن اللي رح يكون تدريب اللي رح نعمله. رح أعطيكم تدريب وإن شاء الله بنقدر نعمله وإن شاء الله بنعمله صح. هلا باي وبشوفكم بالفيديو التانية.